السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جايبه لكم النهارده احلى فطار. زي ما انتم شايفين كده، ده بيض اومليت، وحط عليه طبعا حاطه جبنه، وحاطه العيش ده انا عاملاه في البيت، طبعا مش بالشوفان. وكمان عامله السلطه دي بقى هنعملها سوا، تحفه. جزر وبنجر وخياره واحده عشان مش بحب الخيار قوي. انتي لو عايزه تزودي طماطم تزودي اللي انتي عايزاه، بس انا بحبها عشان بتقعد معايا في التلاجة، ممكن تقعد معايا اسبوع. طبعا انتوا عارفين بقى فوائد السلطه بتبقى تحفه، وكمان بالذات البنجر. انا هعملها معاكم وطريقتها سهله جدا، وممكن تاكلها جنب اي اكل. والعيش اللي انا وريته لكم ده انا عاملاه طبعا في القناه بتاعتي وفي الصفحه التانية. الصفحه التانية دي فيها مشاكل شويه، بس انا سبتها وابتديت انزل هنا. بصوا انا قطعت البنجر، وطبعا ببشره بالمبشره الايد دي، بس طبعا دي وجعت ايديا قوي فجبت المبشره التانية. هبقى معاكم دلوقتي وهتشوف خطوه خطوه. بس السلطه دي بجد تحفه، حلوه قوي قوي، وكمان تحسسك كده بالشبع مع العيش. بصي هتاكلي الصبح مش هتاكلي تاني صدقيني. بس حاولوا بقى، انا الايام دي يعني بعمل صيام متقاطع، فالحمد لله رب العالمين. طبعا والصيام يعني هو الصيام الصحي الاثنين وخميس طبعا. والايام العاديه بتفطري مثلا على الظهر كده. يعني بصوم 16 ساعه، بحسبهم بالليل اخر وجبه بتاعتي، وانتي ممكن تظبطيها كده ان شاء الله. انا قطعت البنجر وزي ما انتم شايفين كده من المبشره، وعندي هنا واحده جنزبيل بقشرها كويس بقى جدا، وبعد كده ايه هبشرها هبشرها مع البنجر كده. يبقى عندي الجزر والخيار والبنجر. البنجر بقى مكترة فيه قوي هو والجزر، بس انا لسه هبشر تاني جزر والجنزبيل. يا تحفة والله العظيم بجد، تتاكل كده السلطة دي. وكمان المكونات اللي انا هحطها يعني صوص كده انا هحطه، بجد هيبقى حلو قوي. حطيت الجزر والبنجر وكمان الجنزبيل في بطرمان، عشان البطرمان ده هيقعد معايا. لو قعد في التلاجة اسبوع اسبوعين ما بيجرالهوش اي حاجة خالص، طالما انت مش حاطه له طماطم. الطماطم كان ممكن تبوظه. بصوا، والعيش طريقته سهلة جدا جدا جدا. انا جبت الدقيق الشعير، وجبت رده وطبعا بذر الكتان سليم حطيته، وخميرة، وظبطت يعني الدنيا. هنا حطيت مية، وحطيت زيت زيتون معلقة غطا يعني، وخل. يعني انت لو عايزة العيش اللي انزل لك العيش انزله لك، وفي كمان بديه شوفان. حطيت ملح فلفل اسود، كمان حطيت فصين توم مع الخلطة دي. بصوا الخلطة دي بقى حلوة قوي قوي قوي. هحطها مع البنجر، سلطة البنجر بتاعتي. التوم على فكرة مفيد، وهو مش كتير، انا حاطة فصين بس كبار. هبتدي بقى دي بقى. طبعا السلطة دي هتبقى جاهزة معايا فطار غدا عشاء زي ما انت حابة. ممكن دلوقتي تعملي جنبها بيضاية. وده بقى العيش اللي انا قلت لكم عليه دلوقتي، ده هتلاقوه في الصفحة او القناة، بجد تحفة، طعمه حلو قوي. ودي الجبنة القريش كمان انا اللي عاملاها في البيت. الحاجات دي بحب اعملها في البيت، عشان انا ما اضمنش كمان العيش السن اللي بره مش صحي، انا مش بشوفه كده مش صحي اكيد. عشان انا سألت الراجل بتاع الفرن، قال لي ان هو طبعا بيبقى فيه دقيق ابيض، فانا مش حابه الدقيق الابيض خالص. عملت بقى هنا بيض اومليت. ده بقى الفطار. الجبنه اللي انا حطيتها جبنه طبعا قريش انا عاملاها، هنزلها لكم ان شاء الله. بصوا، ده بقى فطار والله ما هتعرفي تاكلي خالص بعد ما تاكليه. بيشبع بيشبع جدا، ما شاء الله. انا بحب الاكله دي جدا. وكمان ممكن تعملي بيض مسلوق. يعني انا عملت
البيض ده يعتبر كده من غير اي دهون، عشان الطاسة عندي رشة زيت يكون نضيف، وبعملها كده بيبقى حلو قوي. رشة واحدة زيت زيتون او زيت نضيف، اي زيت بس يكون نضيف. بصوا الاكلة بجد تحفة، جربوها واتحداكم لو كلتوا بعدها هتبقي معدتك كده حاسه ان انتي واكله خروف كده، ما شاء الله، مشبعه جدا جدا جدا. وطبعا قطعته كده بالنص وطبقته، عملته زي كده ساندويتش، وطعمه بجد خطير. بتمنى النهارده يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم بقى ما تنسونيش باللايك والشير وسبسكرايب. شكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.